بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في المدرسة العليا للتجارة. سنقوم في هذا الفيديو بشرح خطوات التسجيل في المدرسة. نقوم أولا بالدخول للموقع الرسمي للويب للمدرسة، وذلك عن طريق متصفح ويب سواء كان كروم أو موزيلا أوبرا أو أي متصفح آخر معروف. ندخل عنوان الموقع usc.rg.dz. نختار من بين القائمة المعروضة أمامنا P inscription. نختار connexion. في هذه المرحلة يجب على الطالب أن يكون متوفرا لديه عنوان إلكتروني خاص به، والذي يكون معطى من طرف مصلحة الإعلام الآلي للمدرسة. كذلك نقوم بالضغط على connexion. ندخل اسم العنوان، ندخل كذلك رقم السر، كلمة السر. في هذه المرحلة يطلب منا إعادة تغيير كلمة السر، فنقوم بإدخال كلمة سر جديدة وكذلك تأكيد على هذه الكلمة. في حال ما إذا كانت بطبيعة الحال كلمة السر لديها أقل من 8 أحرف، فيجب على الأقل تكون فيه 8 أحرف أو أكثر، وإلا فستظهر هذه الرسالة. نضغط على modifier mot de passe. تظهر لنا هنا صلاح هذه الواجهة التي تتحدث عن صلاحيات السيرفيس اون لين. نوافق عن طريق الضغط على autoriser. ثم هنا تظهر لنا هذه الواجهة بحيث تبين لنا بأن تم التعرف على عنوان الإلكتروني الخاص بنا. نقوم بالضغط على enregistrer. ثم هنا يتم التأكد من تظهر لنا رسالة confirmation de votre email. لما تظهر لنا هذه الرسالة نقوم بفتح نافذة جديدة. ندخل إلى جيميل. ضمن قائمة
الرسائل الواردة تظهر لنا الرسالة هذه بعنوان No Replay. نقوم بفتح هذه الرسالة. ثم هنا يتم التأكيد على العنوان، وذلك بالضغط على هذا الرابط الذي يحمل عنوان ici. ثم بعدها يتم إبلاغنا بأنه تم تأكيد عنوان بريدك الإلكتروني، وهكذا يمكن لنا أن ندخل إلى مواصلة ندخل إلى الموقع الويب المدرسة من أجل مواصلة التسجيل. نضغط على كونيكسيون مرة أخرى، ثم تظهر لنا قائمة أو مهام التي تتوفر عليها المدرسة. نختار نحن بطبيعة الحال بري-انسكريبسيون لأننا بصدد قيام بالتسجيلات الأولية. ثم تظهر لنا الخطوات اللازمة ضرورية للتسجيلات. نحن هنا بصدد الخطوة الأولى. لدينا قائمة من البيانات التي يجب إملاؤها. هنا اسم الطالب، لقب الطالب، مكان الازدياد، ولاية ولاية الإقامة، العنوان بطبيعة الحال، الاسم بالعربية، اللقب، بلدية الإقامة، هنا كذلك الجنسية، عنوان الإقامة بالعربية، ووضعية تجاه الخدمة الوطنية. كما تلاحظون تتوفر على قائمة من الوضعيات: غير معني، معفى، مؤهل لا يجند، إلى غير ذلك. نأتي الآن إلى الخطوة الثانية. كذلك لدينا بيانات يجب ملؤها. كما تلاحظون اسم الأب، طبعا دون أن ننسى في هذه الجهة تملأ البيانات بالفرنسية وهنا بالعربية. نواصل إدخال البيانات. فعل
على هذا المستوى نكون قد أكملنا المرحلة الثانية، وللانتقال إلى المرحلة الثالثة نقوم بالضغط على suivant. كذلك في المرحلة الثالثة نقوم بإدخال البيانات هنا بالفرنسية وهنا بالعربية، كما وظيفة الأب، وظيفة الأم، هل هناك أمراض مزمنة. إذا كان هناك أمراض مزمنة فنقوم بإدخالها هنا، رقم الهاتف محمول أو ثابت، والزمرة الدموية. هنا كذلك المعلومات بالعربية، وهنا نقوم بتحميل صورة الطالب. نقوم بتبيان مسار الصورة. إذا كانت في مجلد أو مستند آخر فنقوم هنا بتبيان ذلك مسار. لا ننسى كذلك إدخال البيانات. نكون بهذا قد أكملنا المرحلة الثالثة، وننتقل مباشرة إلى المرحلة الرابعة، وذلك عن طريق suivant. نقر على suivant. هنا إذن نأتي إلى المرحلة الأخيرة، والتي من خلالها نقوم بملء معلومات الخاصة بشهادة البكالوريا. سيسيون تكون دورة البكالوريا، ماتريكيل رقم التسجيل خاص بشهادة البكالوريا بطبيعة الحال، معدل الشهادة، رقم الاختيار الذي كان في الذي كنتم قد أدخلتموه سابقا. مثلا المدرسة للتجارة كانت ضمن الخيار الأول، الثاني، الثالث، إلى آخره. ولاية بطبيعة الحال نقوم بإدخال الولاية، الشعبة، والتقدير. ثم بعد تبيان كل المعلومات نقوم بالنقر على enregistrer تسجيل. بعدها تظهر رسالة تقول بأن التسجيلات الأولية قد تمت بنجاح. تظهر بعد ذلك الخطوة الخامسة، والتي لم تكن موجودة سابقا، وهي نقوم بالنقر عليها. هنا يتم تأكيد التسجيل. في هذه الرسالة تظهر لنا تقول بأن بأن المعلومات التي أدخلناها سابقا وهي صحيحة وهي ثابتة، يعني مؤكدة. فبعد النقر على هذه الخانة لا يمكن إعادة تغيير هذه المعلومات مرة أخرى، فيجب التأكد جيدا من المعلومات التي المعطاة قبل النقر على بوتون enregistrer في المرحلة الرابعة.
بعد التأكد من هذا نضغط على Enregistrer. بعد الضغط على Enregistrer بطبيعة الحال تظهر المعلومات التي أدخلناها سابقا كما نلاحظ هنا وهنا. معلومات شخصية، معلومات إضافية، ومعلومات خاصة بشهادة البكالوريا. بطبيعة الحال إذا كان نريد أن طباعة شهادة التسجيلات الأولية فيمكننا ذلك، وذلك من خلال النقر على هذا الرابط. ثم بعد ذلك نقوم بطباعة الملف مباشرة. وبهذا نكون قد أكدنا تسجيلاتنا الأولية. بعدها بطبيعة الحال يمكن الخروج، وذلك عن طريق النقر على هذا ديكونيكسيون. شكرا على المتابعة وحسن الإصغاء. وإذا كان هناك أي استفسار أو غموض فيما يخص عملية التسجيل يمكنكم اتصال عن طريق إيميل المدرسة الذي هو معنون كما يلي itsports@usc-6ag.dz. وشكرا.